السلام عليكم، الله يعينكم شباب. شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. عندنا كنت اخبار يا الولاد، اخبار تعرف شنو هو؟ نيو عمكم يوسف البلالي رسميا بالطبيعه في الترجي الرياضي التونسي. هذه الناس كل متفاهمين فيها وترفعت عليه العقوبه هذه كل كيف زاد متفاهمين فيها. شنو هو اللي مش متفاهمين فيها حسب رايكم؟ شنو هو الخبر الجديد في الحكايه هذه؟ الاعلام الجزائري اي نعم ماكله بعضها يا الولاد، فكا مولديه الجزائر ماكله بعضها بالكدا وباش نوريكم شنو حكى الاعلام الجزائري على صفقه يوسف البلالي. الجماعه يستناو فيه في مولديه مولديه الجزائر وشنو في المولديه يستناو فيه، فهمتي؟ باش يجي يلعب غاديك يوخر ويقدم والبلالي سمعوا به انه وقع عقد مع الترجي. فهمتي؟ ماكله بعضها في الجزائر مش نورمال. باه قبل كل شيء الاولاد يعطيكم الصحه وبارك الله فيكم على الاشتراكات. وخلينا نبداو بالطبيعه بالخبر الاول. يا سيدي ما تنساوش بالطبيعه تشتركوا في صفحه كوره علولو. الخبر الاول تفرجوا في عمكم البلالي، تفرجوا فيه. ها عمكم البلالي قدام دارو هاك زغريت ودنيا، فهمتني؟ حاسيل اتفرج وين وفلامات والدنيا كل، فهمتي؟ حفلها عمك البلالي، فهمتني؟ حفلها. اتفرج باه انت عدى الخبر اللي بعد وزاد كيف هاك البلالي زاد هاك قاعد يحتفل هاك على خاطر تم رفع العقوبه نتاعو كل كيما تشوفوا. بهذا كل متفاهمين فيه خويا، فهمتني؟ مبروك على المكشخين، مبروك فهمتني على جماهير الترجي الرياضي، فهمتني؟ بيوسف البلالي ترفعت عليه العقوبه وباش يبدا بالطبيعه في اللونترينمون، اموره واضحه مع الترجي الرياضي التونسي. تو نجيو الاعلام الجزائري شنو قاعد يحكي، ماكله بعضها الولاد بور دو بون، ماكله بعضها بالكدا. تفرجوا يا سيدي. نبدا بالخبر الاول هذا عرفتوه، هذا الصحف فيها برامو يتبعوا فيه الملايين. تفرج شنو قال في ملف وقضيه يوسف بليلي. البيان تاع ليسبيرونس صراحه واحد ما كان يستنى فيه. اسمع والله شو الجزائريه اخواتنا واصحابنا وكل شيء، والله مش متشمت ولا حاجه، اما جاتهم كل صدمه. كملوا تفرجوا كملوا. باش نقول لكم على حاجه من بعد، باش نقول لكم على حاجه هذه تقعد بيني وبيناتكم انتم، بيناتنا بعضنا. الحاجه اللي باش نقولها انا اقعدوا معايا. وفي هذا البيان تبعوني مليح، بليلي رسمي. خلينا نقراو البيان لانه كاين بيان واحد اخر على بالي بلي كامل جا في راسكم كي كنتوا تقراو البيان تاع ليسبيرونس دو تونس، البيان تاع مولوديه الجزائر. البيان تاع مولوديه الجزائر اتفرجوا بتاريخ شحال؟ بتاريخ 24 جويلية، يعني أقل من شهر. احكم عندك، احكم لحظة، احكم هكاك، احكم ماني جايك. حسين الولاد قلت لكم في بلدية الجزائر ماكلة بعضها بالكدا، وبما أنه أنا ساكن برا من تونس وعندي أصحابي من جنسيات أخرى، وقلت لكم أنا علاش نحب الترجي والافريقي، معناه يكونوا في المراتب الأولى في الشامبيونز ليج. قلت لكم قبل أنا علاش، خاطرني قاسي في مجموعة من جنسيات أخرى، فهمتني؟ أنت وصاحبك وتحومتك يحب الكلوب وأنت تحب الترجي وتفرقوا فيهم على بعضكم، تطلع تهبط يبقى ولد حومتك نورمال. اما كي يجيك واحد من جنسيه اخرى من الاهلي مثلا ويجبد لك الترجي، اش قاولكم انتم؟ ولا من عشرة من جمعيه اخرى برا من تونس يجبد لك على النادي الافريقي، شنو تعمل؟ ترى عندك الوسع بال، فهمتني؟ عندك راهو تاع شنو يشدوا يغدوك تاع شنو قتال ما فيهم ما يتفصل. انا حسيلو بعد الحكايه هذه الكل، فهمتي؟ بعد ما كمل نصور الفيديو هذا الولاد، هذه الحاجه اللي بيناتنا مع بعضنا، فهمت؟ بعد ما نصور الفيديو نمشي نعمل قهوه، فهمتي؟ مع اولاد اصحابي، اي نعم، مع الجزائريه وكذا ومغاربه كل، فهمتي؟ نقعد مع الجزائريه. خبوهم واحد يجبد لي موضوع بتاع حكايه مولديه الجزائر والبلادي وكذا، فهمتي؟ خاطر عندي ما نحكي، تو عندي ما نحكي معاكم في الفيديو، ومن بعد كي نخرج نمشي القهوه زاد عندي ما نحكي غاديك. ما وينكم؟ فهمتوا تو يا سي شباب اللي انت تقول لي تهز في الفرينه للترجي، تهز الفرينه للنادي الافريقي، انت مكشخ، انت زنطور، انت اللي بيك اللي عليك، دورتوني على جمعيات تونس الكل. فهمتوا تو انا شنو مشكلتي ولا؟ فهمها؟ راه مش مشكلتي مع التوانسه معناها مع صاحبي تونسي، لا بابا، مشكلتي مع جنسيات اخرى مثلا يجبدوا الترجي بالسوء ولا يجبدوا النادي الافريقي بالسوء، يلزمني انا ندافع عليهم. فهمنا تو؟ ما عادش يجبدوه لي حكايه انت علولو تحب الترجي ولا تحب الكلوب، وش بيك على الترجي ومسايب الكلوب، وش بيك على الكلوب ومسايب الترجي، وكل اللغه هذه كل بجاه ربي ما عادش يحب حتى واحد يجبد. انا بعد ما كمل صور الفيديو هذا باش مشيت للقهوه نقعد نعمل قهوه، فهمتي؟ مع اصحابي وفما فيهم جزائريه وكذا ومخلطه، حاسين جزائريه مغاربه مصريين، فهمتني؟ وان شاء الله يتجبد الموضوع هذا نتاع البلالي. فهمنا الولاد؟
شينخ جنس سيخه يا الولاد ما عندكمش فكره. هاي حسيت نتعداو اللي اخبار اللي بعده. هاي سيدي ها واحد اخر فهمت يوتيوبر ولا عنده صفحه ولا كاين واحد ماهوش يقول الحق. كاين اسمع استنى خلينا نبداها لكم من الاول اتفرج معي. فهمتي اذا كاميرا كاشي ولا كاين واحد ماهوش يقول الحقيقه، يا الترجي يا المولوديه. لا بابا الترجي تقول الحقيقه. الترجي للاسف البلايلي عندنا احنا تهنى بابا. الترجي يخرج ببيان رسمي يؤكد بان عقوبه بلايلي قد انتهت، ويؤكد بانه اللاعب يوسف بلايلي سيكون في نادي الترجي. الولاد راني ما فهمتش في القانون تاع الريكروتمون، انا القانون تاع العقود وكيفاش يوقع هذاك والاخر، تكون التوقيعه الاولى هي اللي تمشي صحيحه قانونيا، والا التوقيعه الثانيه بصراحه برجوليه. الولاد والله ما نفهمش فيهم الحكايات هذوما نتاع بلاعب يوقع لهنا صح في جمعيه وبعد صح في جمعيه اخرى. انهي الجمعيه لازم بالصفه عليه يمشي لها هذه كل الحاجات هذوما. اكتبوا لي مثال انتم في التعليقات، انا ما نفهمش في الامور هذه. حاسين وكملوا تفرجوا. الموسم المقبل مولوديه الجزائر في اقل من 24 ساعه المناجير والمتحدث الرسمي جمال بالعمري قال بانه بلايلي يكون معنا في انتظار. لا مضمون سنيكم به. يا سيدي نتعدوا الاخبار اللي بعده. شكري الواعر يا سيدي برجوليه، نحب تحيه خاصه لشكري الواعر. اي نعم خدم خدمه برجوليه نتاع معلميه. كي قال لكم نو ليميت معناها نو ليميت. وسيد بارامو تعرف من الحوصله هذه كل والحباره هذه وصفقه ريبيرو اللي ضربت جمعتين وملاعبي من غادي وملاعبي من الشرق وملاعبي من الغرب وكذا الكل. الترجي طلعت 150 طلعت خاسره كهو 150 ألف دولار. راهو 150 ألف دولار راهو حد شيء، راهو ما تسمى حد شيء بالنسبه للجمعيه. 150 ألف دولار اقسم حد شيء. 300 400 مليون 450 مليون ما همش فلوس، ما يتسموش فلوس. الحباره هذه كل تشوفوا فيها وهل الميركاتو هذايا والترجي جابت وصفقه نجحت ما نجحتش. اعطيه جوار من الفولي يجي يكمل معاه شو اسمه ما نعرفش شكون ياخذ من غادي ويجيب من هنا وحط من غادي وكذا. هالحباره هذه الكل في الاخر ترجي طلعت خاسره 150 ألف دولار كهو من الميركاتو هذا الكل. باه هاي سيدي منتدبو الترجي الرياضي التونسي الميركاتو الصيفي. عندك شكون؟ منتصر السيد، وائل الشيخاوي، مروان الصحراوي، كاستيلو، ريبيرو، عماد فراج، يوسف البليلي، تريزور واش اسمه ويوسف بشا. هذوما الملاعبيه فهمتني الميركاتو هذا. باه نتعدوا الاخبار اللي بعده. هاي سيدي هذه الصفحه الرسميه نتاع الترجي الرياضي التونسي. معناها السيد اللي يخدم في الباج هذيا منه فيهم. قال لك يعلن الترجي الرياضي التونسي عن رفع العقوبة المسلطة على لاعبنا يوسف البليلي أول حاجة، وبناء على ذلك تم تفعيل العقد الذي سبق أن أمضاه مع النادي. شفت كلمة سبق هذيك باش تاكل بعضها بين الجزائر وبين مولودية الجزائر والترجي الرياضي. الذي سبق أن أمضاه، مضاه من قبل، مش اللي باش يمضيه، لا سبق وأن أمضاه من قبل مع النادي ليصبح بذلك مؤهلا للالتحاق بصفوف الفريق والدفاع عن ألوان الترجي الرياضي التونسي. هذا الخبر هذا يقراها السيد هذاك اللي ورته لكم هذاك الجزيري. حاسيلو باه نتعدوا الخبر اللي بعده. يا سيدي ريبيرو على اليمين والبليلي على اليسار باش تخوض. حاسيلو انا قلت لكم الاولاد انا نستنى في الزويز هذوما فهمتي حتى المنتدب الاخر كاسيو واش اسمه ذاك باش يلعبوا في البطوله التونسيه. وخا نشوف ديفونسورات نتاع جمعيات الاخرين التوانسه اللي يلعبوا في وسط البطوله هذوكم. نشوف فهمتني رده فعل الديفونسورات نتاعهم قدام هذوما الجماعه هذوما اللي خلينا نشوفوهم يا باش يحلوا فيهم فتريه يا الاخرين باش يحلوا فيهم فتريه. الله اعلم ربي ولي يعلم. حاسين نقول لكم حاجه الاولاد شفتوها بطولة السنة في تونس باش تراو برشا ماتشوات 5 شيء 6 شيء 7 شيء. اي نعم تو تشوف والا باش تلقاو زاده 4-3 5-4 فهمتي. فما حركه فما بونتوات فما حسيلو. وقل لي عادك التيرانات الهائله عاد باش يكوروا فيهم. باه ما عليناش تعدوا الخبر اللي بعده. نائب رئيس الترجي مع الجماهير حسيلو عمكم شكر الواعر قال لك في حوار مع جماهير الترجي الرياضي التونسي اليوم في الحديقه. باه شفتوا يا الاولاد شفتوا كي يبدا مسؤول يبدا مسؤول يختم بجد ورب ويبدا ناجح. حتى كي يطلع في الاعلام قدام الكاميرا يطلع يتكلم قدام الكاميرا وهو يعرف روحه ناجح بقى بكل ثقه كي يحكي قدام الجمهور فهمتي. ما يقلقوش وقت اللي يجي اعلامي هكا شاد الميكرو يجي يقول له بلاه تكلم يعطيه اسئله وكذا يجاوب فهمتي. وخاطر علاش خاطر يعرف روحه ناجح. مش كيما كل مارك اللي شادين الجامعه التونسيه كره القدم بعد الفضيحه بتاع الكوب دي موند هذيك حول ولا قوه اللي بكل ما تفكرها تلعب عليه الدوخ. لو واحد فيهم كبول فيهم طلع فهمتي وتكلم في الاعلام علاش خاطر فاشلين. انسان فاشل ديما يخبي وجهه ما يحبش فهمتي يكلم الجماهير على خاطر انسان فاشل. دور في دوره هاكا شكر الواعر فهمتي
خدم خدمه برجوليه نتاع معلميه، طلع الترجي خاسر كان 150 الف دولار كهو ميركاتو كامل تاع شنية لاعبيه جات والدنيا هاجت وماجد وجمعتين واحنا كصفقه ريبيرو والاتحاد الليبي من غاديك فبدي يمحن فينا والاخر يمحن فينا من غادي وماكله بعضها وكذا. في الاخر 150 الف دولار ترجي هي خسرتهم كهو على الميركاتو. شوف قداش من لاعبيه ربحتهم، شوف من لاعبيه اللي باعتهم حاسين. فهمنا الاولاد. برجوليه تحيه خاصه لشكري الواعر بالرسمي معلم. تبقى شنو الديفونس، شكري الواعر ديفونس راهي ماكله بعضها في الديفونس تاع الترجي. باهي ما عليناش. باهي نتعداو الخبر اللي بعده. قال لكم شويه وقت وتفهموا واش معناها نو ليميت. ابارامون قاعد فهمتي يحضر في مفاجاه اخرى، الله اعلم شنو هي المفاجاه اللي باش تجي فهمتي الصفقه الاخرانيه، اما انا مشممها فهمتي صفقه ماهيش بتجي على البال. باهي سيدي خلينا نقول لكم على حكايه الصفقات. عندكم الحاج محمود مجانا، يوسف بشا بلوشي، عادل بالطيب كيف بلوشي، شنية فرنانديز 150 الف دولار، الشيخاوي 300 الف دولار، منتصر السيد 100 الف دولار، كاستيلو 400 الف، عماد فرج 800 الف، ريبيرو 700 الف دولار. ومش 2.2 كما يزعموا على خاطر 1.5 مليون دولار. ريبيرو هو اللي باش يتكفل بيرجعهم. يعني الترجي قام بانفاق شنية 2400 قداه 2450 الف دولار، مش 4.05 دولار كما ذكروا الحمقى. وفي نفس الوقت الترجي يما يكتب مليح اخويا، يكتب مليح، الارقام غالطين الارقام. جاكيتي 300 الف دولار، يعني فعليا الترجي انفق 150 الف دولار فقط في الميركاتو. 150 الف دولار كهو يعتبر افضل اسواق الانتقالات لشيخ الانديه التونسيه حاسب. نتعداو الخبر اللي بعده. الترجي سيكون بكل نجومه في مواجهه النجم الساحلي. شفتوا المدرب تاع الترجي باش يلعب تحت ضغط، ما عندكمش فكره الاولاد، تعرفوش علاش. باش نحطك انا في الاطار باش نعطيك انا مثال. ما نفهمش راني في الكوره باش نعطيك انا مثال شنو قاعد يحس بيه تو المدرب تاع الترجي. نجي نعيط لك انت السيد انت اللي قاعد تفرج فيا، نجي نعيط نقول لك اسمعني راني باش نحل مشروع وباش نعطيك شهريه 5 ملايين في الشهر، 5 ملايين تاخذهم بكل شهر فهمتني. وهاني رتبت لك الدنيا كله، وجبت لك ستاف وجبت لك سوبرفايزر وجبت لك المانجر وجبت لك الدنيا كله، وحليت لك معمل كبير وعطيتك كهرباء على ذمتك وشوفور وعطيتك دار وكذا وعطيتك الدنيا كل. المفيد تنجح لك المعمل هذاك، وانت شنو اول حاجه باش تركب لك في مخك وكان نخسر انا وكان نفشل انا ما نجمش ننجحوا المعمل هذاك، باش نعمل باش نترزا في هذا وهذا وهذا باش نحالي. هذيك هي بالضبط فاش قاعد تو يعاني المدرب. عنده ملاعبيه برك الله فهمتني، ما عنده علاش باش يخسر، ما عنده علاش باش ينجح معناها في الشامبيونز ليج. كل الظروف عنده هو، تبقى باش يقعد توا يخدم تحت الضغط كهو. شكون اللي اقل منه ضغط؟ هو ماهر الكنزاري. ماهر الكنزاري اقل منه ضغط، اما شنو عنده ضغط من شيره اخرى على خاطر هو متسمي عليه ترجي ومكشخ وكذا. اقل حاجه باش يعملها في الافريقي باش تدخل فيها برشا حساسيات وبرا عادش باش يفضها كهو. انت عدوا الخبر اللي بعده. يا سيدي المناجير شنية. نسيم سعداوي يفجر مفاجآت بشأن قضية يوسف بليلي. نسيم سعداوي يوسف بليلي وقع عقدا مع مولدية الجزائر كما وقع عقدا مع الترجي التونسي، لكن حاجة واحدة اللي كنتوا تعرفوها انه وقع مع الترجي قبل مولدية الجزائر. التصحيحة الاولى نورمالمون مع الترجي قبل مولدية الجزائر، كان جاء المولدية الاولى وقت المولدية عندهم الحق فيه، والقضية قد تتجه إلى الفيفا. مولدية الجزائر بإمكانها تسجيل يوسف بليلي والفيفا هي من ستفصل هي في القضية. باقي خلينا نشوفوا تراها أكثر حاجة. تراه بليلي تفاوض مع مولدية وهران، مولدية الجزائر والترجي التونسي. كان يطالب الترجي بأمواله وبعد ذلك قرر توقيع مع حسين مضلة جريدة عمل هكا اسمه يوسف بليلي. اللاعب وضع نفسه في مشكلة كبيرة لأن الفيفا تمنع اللاعب من توقيع عقود مع فريقين خلال فترة انتقالات واحدة. ما عندوش الحق الملاعبي يصح في زوز عقود. وتو عاد مولدية الجزائر كي تحب توصلها وتطلع الحكايه تنجم تمشي تشكي بيه للفيفا. والله اعلم عاد قرار فيفا شنو باش يقول. انت عندنا الخبر اللي بعده. لوكاس ريبيرو ويوسف البليلي اكثر مساهمه بالاهداف في افريقيا. عندكم شكون هذاك 35 هدف والاخر مساهمه تهديفيه 36 هدف. انت عندنا الخبر اللي بعده. لوكاس ريبيرو المنتدب الجديد للترجي يباشر التمارين اليوم. الحمد لله عليه، الحمد لله على خلاص وحده. ريبيرو هذا فهمتني مسلسل كامل ضربه واحده، وانا واحد من الناس مهبط عليه يجي 4-5 فيديوهات مسلسل كامل. الحمد لله على خلاص وحده. انت عدوا الخبر اللي بعده. يا سيدي عمكم ماهر الكنزاري. سهيب الراضي اش قال لكم؟ قال لكم كان جيت مسؤول انا في النادي الافريقي ما نختار كان ماهر الكنزاري. والله عنده 1000 حق وانا معاه، وبرشا فهمتني منكم جماعه الكلوب هديتوا وهجتوا ومجتوا على ماهر الكنزاري، وانا طلعت وقلت لكم قبل اولادي اصبروا عليه يا اولادي، مش على خاطر هو يحب الترجي ولا هو كان يلعب في الترجي معناه باش يهلك الكلوب، لا بالعكس. ياما ملاعبيه وقداش من ملاعبي
لعب كونتر جمعيته وماركا بونتو وعمل لك هذيك الفاز هذيك اللي ما يحتفلش. تفكروه اللي ما يحتفلش. ان شاء الله زاد ماهر كنزاري يعمل فاز هذيك وكي يعمل هكا ما يحتفلش ويعمل هكا. وهاو بينات الايامات تشوفوا ماهر كنزاري انا متاكد مليون في المية باش ينجح مع الكلوب افريكان، متاكد. تفائلوا بالخير يهديكم ربي، تفائلوا. سيدي نتعدوا الخبر اللي بعده. عمكم عصام الجبالي يقترب بشكون من النجم الساحلي. النجم الساحلي ضربه واحده ايش بيه؟ هاو به المفاوضات تتقدم وجبالي قد يكون احد ابرز تدعيمات ليتوال في الميركاتو الصيفي. ان شاء الله خويا ايش بيه ان شاء الله. برجوليه ليتوال لازمها وقفه بالرسمي والله العظيم، والله غزتني على الاخر، لازمها وقفه. ديجا هاك جماهيرها فهمتي قال لك الله لا يخلينا لحتى حد هاك، وقفوا لرواحهم وجملوا كل الفلوس كله وفضلوا كل المشاكل كل نتاع ليتوال. ان شاء الله زاد عصام الجبالي تكتب الصفقه ويجي يلعب في الليتوال ان شاء الله يا رب. نجيب تبع الخبر الاخير. سيدي المكتب الجامعي يجتمع اليوم بناجي الجويني لحسم ملف فريق عمله وتعيينه رسميا مشرفا على التحكيم. عمكم ناجي الجويني فهمتني هو باش يكون هو المشرف على التحكيم في تونس، وبجاه ربي اخدم بضمير، الله يرحم والديك اخدم بضمير. وبارامون اشتر ليزاربيتر عندنا في تونس اللي خذاو فورماسيون لا يعرفوا القانون الجديد نتاع الكوره، ما حاسيلو مطفين عليهم الضوء. لا بابا خويا ناجي الجويني الله يرحم والديك فهمتني. مانيش عارف انا وانت قوش عليك عندك اكيب مو عندك فهمتي تحت منك فهمتي ليزاربيتر. عمل لهم خويا فورماسيون مانيش عارف انا، عمل لهم ستاجيت فهمتي يفيقهم شويه. البطوله وقتاش تبدا البطوله؟ غدوه بعد غدوه عندك بها باش تبدا. واللي زربيتر نتاعنا تو ماهمش حاضرين. هذا مش كلامي انا، راهو كلام والله سمعته كيكا بارازار في موزايك كاو. لنا وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم على حسن المتابعة. مبروك بطبيعة الجماهير الترجي على البليلي، وراهو باش تاكل بعضها بين مولودية الجزائر والترجي، وهاو بينات الايامات في الساعات القليلة القادمة هاتوا تشوفوا العرض كيفاه. انا نكمل نصور الفيديو باش نمشي ديريكت نعمل قهوة مع اصحابي فهمتني، وان شاء الله يجبدوه الموضوع هذا. عندي صحابي جزائريين زاد يقعدوا في القهوة ان شاء الله يجبدوها الحكاية هذه فهمتني. وعندي ما نحكي لهم. السلام عليكم الولاد، باي باي.